السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ كل سنة وانتم طيبين. بعود عليكم الايام بخير يا رب، وتبقى دخلة رمضان خير عليكم. طبعا انتوا عارفين انا بحب اجرب الوصفات الجديدة، او في وصفة على النت ولا حاجة بيقولوا حلوة، فانا بحب اجرب الصراحة. ومنتهى المصداقية انا هقول لكم الطريقة دي يعني فيها طعم المشمش وقمر الدين ولا لا، لان طبعا انتوا كده عرفتوا اللي هي وصفة الجزر بالجيلي. تديك طعم قمر الدين، او تعملي قمر الدين. ماشي، فاحنا هنجرب ونشوف الوصفة دي صح ولا لا. فاحنا دلوقتي معانا، انا هجرب في نص كيلو جزر. معايا نص كيلو جزر. هو المفروض يبقى عليه كوباية سكر، بس انا هحط كوبايتين سكر بحيث لو يعني طلع كويس. اللي يعمل ما يحتاجش يحط سكر في المية. يبقى سكره مظبوط. وانا كنت مفرزه مشمش. طبعا دي بقى التكايه بتاعتي انا اللي انا هحطها على قمر الدين عشان اعزز طعم المشمش. فهو حتى بصوا الكيس متلج خالص، بصوا حتى التلج اهو عليه. هحط كيس المشمش. وجبت جيلي المشمش عشان اعمل عمليه الربط اللي هو يمسك في بعضه. ومعانا نشا وملح ليمون. هي دي المكونات اللي معانا، وتعالوا بينا ايه نمشي خطوة بخطوة. وطبعا هنحتاج مية. ماشي، والجزر اهو. ماشي، هنحط عليه السكر. ماشي، انا هستكفى بكوباية سكر وهدوق الاول عشان ما يبقاش السكر زايد قوي، لان احنا طبعا في المش مش حاطين سكر. لو احتجت كوباية تانية هحطها وبرضك هقول لكم. ماشي، هنروح بقى ايه نولع عليه. بصوا هو كده الجزر ما نزل ميته مع كوباية السكر. انا برضك ما حطيتش الكوباية التانية، هي كوباية واحدة اللي حطيتها. يعني طبعا عارفين يعني انت ما بتجربي الحاجة فما بتحطهاش كلها. ماشي، هو كده الجزر استوى. فانا هجيب كيس المش احطه معاه عشان يفك ويديله برودة، بحيث لما اضربه في الخلاط ما يبقاش سخن على الخلاط. بس هنقلبه كده. طبعا هو بصوا المشمش متجمد اهوت. هو ايه هيفك مع السخونية. احنا هنطفي النار كده واروح نضربه في الخلاط وهنشوف بقى كده هنعمل ايه. طبعا اهوت الجزر بالمشمش. طبعا انا ممكن كنت اضربه من غير ما اصوره، بس انا حبيت ابينه لكم عشان يبقى فيه مصداقية في الوصفة. اهوت. طبعا بصوا هو الخليط تقيل على الخلاط، فانا هزوده شوية مية عشان تساعد في الضرب. طبعا بصوا لونه حلو جدا. بص طبعا هو بعد ما اتضرب بقى عامل ازاي. ماشي، فانا هحط عليه معلقتين النشا عشان نضربهم بالمره، عشان نتاكد ان الحاجه ايه دخلت مع بعضيها. دي معلقه ودي التانية. طبعا النشا عشان تعمل معاكي عمليه الربط والتخانه.
ماشي. ونحط باكل الجيلي. طبعا لازم يبقى بطعم المشمش. طبعا يا جماعه انا مش بحبذ موضوع الاسانس بتاع المشمش والاطعمه والكلام ده. طبعا الجيلي هيظبط معانا اللون، لان حاسه اللون فاتح شويه او كده، بس ريحته حلوه يعني للامانه ريحته حلوه. يا بصوا لونه عامل ازاي، احنا لسه محطناهوش على النار. بصوا عامل ازاي. طبعا والله بصوا الكاميرا والله ظلموه، بس انا برضك بعد ما اخلص هقولكوا رايي فيه بمنتهى المصداقيه. يعني ان حرام الناس تجرب وصفات ولا تعمل حاجه والحاجه تبوظ معاها. يعني طبعا ما فيش حاجه دلوقتي رخيصه، الحاجه غاليه، فالناس بتجيب الحاجه بصعوبه شويه يعني. طبعا انا بضربه كتير عشان اضمن الحاجه داخل في بعضها والجزر اتضرب كويس، ما يبقاش فيه كتل فيه. وطبعا لو انت عايز تضربيه بالهاند بلندر ما فيش مشكله، بس انا بفضل الخلاط احسن. او كده احنا خلصنا. يعني الكميه حلوه، يعني انا الشفشه ده لتر ونص. بصوا عامل ازاي. هنروح نولع عليه على النار تاني. طبعا احنا هنا حطيناه على النار. بصوا عامل ازاي. في المرحله ديت هنحط معلقه صغيره ملح ليمون او معلقه ونص. يعني هو الفكره الملح ليمون عشان يديله طعم المزازه، هيساعد معاكي برضك في عمليه الربط. طبعا بقى احنا هنفضل نقلب فيه كده لغايه ما يستوي. هوريهولكم ان شاء الله بعد ما يخلص. طبعا انا حاطه فوط على البوتاجاز لانه هيبقبق وهينطر عشان ما يبهدلش البوتاجاز. فانا حاطه فوط امرها سهله، هتحطيها في الغساله تتغسل وخلاص على كده. يخلص واوريهولكم. طبعا هو كده غلي ووصل لمرحله البقبقه، فاحنا وطينا عليه اهو. بصوا طبعا هو لسه خفيف، فاحنا هنسيب النار واطي عليه كل شويه كده نقلبه. طبعا انا محطتش عسل جلوكوز عشان مش متوفر عندي، فالموجود عندك اعملي بيه يعني انا من رايي ملوش لازمه. يعني انت كده هتحطي سكر، يعني هو العسل الجلوكوز عشان يعزز معاكي طعم السكر. فانا كده يعني مش فيه سكر وانا حطيت سكر. قرب ما يخلص كده اوريهولكم. هو يا جماعه قمر الدين بعد ما خلص ماشي اهو. وطبعا مش ماسك نفسه قوي، فاحنا هنحطه. طبعا انا فردت اكياس على صينيه ودهنتها من فوق ومن تحت زيت، ولازم يبقى زيت نضيف عشان ما يسيبش طعم مش حلو فيه. تعالوا نروح نصب. طبعا هو ريحته حلوه وطعمه حلو، بس طبعا عشان انا عززت الطعم بالمشمش وبجيل المشمش. بصوا عامل ازاي. صب الناحيه التانية.
طبعا انت ما تخلوش عالي قوي عشان ينشف. او كده. طبعا احنا بقى معانا حله، حبه في الحله. آه هنعملهم شويه اللهم صل على النبي، نشا قمر الدين او مهلبيه قمر الدين. تعالوا نشوفها مع بعض. اهو يا جماعه المهلبيه بتاعت المشمش، هي طبعا لسه سخنه. هي طبعا مش محتاجه ان انا كنت اصورها لكم، يعني هي مجرد المشمش اللي فاض في الحبه اللي فاضوا في الحله، فحطيت عليهم شويه ميه وسكر والنشا وثبتهم في الاطباق. عملوا معايا ال5 اطباق دولت. ماشي. وادي المشمش اهوت عمل صينيتين. طبعا بصوا هو يعني لسه طري. ماشي. لما يمسك نفسه كده ان شاء الله ايه هوريهولكم واقول لكم ما يرضي الله طعمه ايه. بس هي المهلبيه طعمها حلو وريحتها حلوه. هو يا جماعه قمر الدين بعد ما خلص، طبعا هما مش زي ما بيقولوا. ماشي. دوت انا سايباه يومين في البلكونه ومغطياه ماشي بشبكه عشان الدبان والحشرات والكلام ده كله. ماشي. وانا حطيت له عسل كلوكوز، حطيت له معلقتين كبار. ماشي. مش معلقه واحده. ف هو بصوا ما يعني هو ما مسكش نفسه زي لفات قمر الدين. اهو بصوا اهو تحسيه عامل زي المهلبيه كده. مش هيرجع يرد في ايديكي يعني. ماشي. الوصفه يعني ايه اللي هو زي قمر الدين اللي بره؟ لا. ماشي. يعني انا توقعي هي هتبقى جزر. ماشي. انا نافعني في الوصفه دي اللي انا حط عليها مشمش طبيعي مع الجين المشمش مع الجزر. فحلوه يعني، هي طعمها حلو بس هي عشان عليها مشمش. يا جماعه اللي عايز يجرب الوصفه تبقى مظبوطه لازم يحط مشمش. ماشي. عشان الوصفه تطلع معاه حلوه. بس غير كده لا، انا ما انصحش حد يجربها بالجزر لان هيبقى جزر، مش هيبقى حاجه تانية غير الجزر. اهو بصوا اهو. حتى الصينيه التانية هيطلع معاكي بس ايه قطع كده. بصوا حتى هو مسايل ازاي من هنا. ف ما انصحش الصراحه حد يجربه بالجزر لان هيبقى جزر وطعمه جزر. ايه خديعه اللي هو هيبقى مش دي انا مش عارفه يعني. ويا ريت يكون الفيديو عجبكم وكل سنه وانتم طيبين وربنا يجعلها ايام مغفره لنا كلنا اجمعين يا رب والمسلمين اجمعين يا رب. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.